نتوما كملت 20 19 منتخب كلهم خرجوا كيصفقوا كيقولوا احسن تنظيم، وما قالوا ولا كلمة خايبة في المغرب الا نتوما الشعب المختار. سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة الا بالله. بقاو تابعين داك الاعلام ديالكم حتى غيخرج عليكم. الاعلام الجزائري البارح ما بغاش يجي النعاس، وتا بعض الجماهير في التيك توك وبقاو في السوشيال ميديا ما بغاش يجيو الناس، كلهم كيقول لك اودي راه ظلم تحكيمي، تظلمنا، الكولاسه، القجع. واش دابا بالله عليكم الاخوان الجزائريين، واش القجع هو اللي كان داير التشكيلة ديال المنتخب الجزائري؟ واش القجع هو اللي كان لاعب في وسط الميدان؟ واش القجع هو داك arrière droit ديالكم اللي كان غادي كيجري سابق الكره وجا اللعاب ديال نيجيريا من افغانستان وسبقوه مشى حيدها ليه؟ واش القجع هو اللي كان حابس لكم؟ جبنا ولد زيدان، ولد زيدان ما مش يقول كيطير. انايا فاطمة شوفيني راني طاير. اكونوا تحشموا على عراضكم وانتقدوا التشكيلة ديالكم، وانتقدوا المدرب ديالكم، وانتقدوا اللاعبين ديالكم اللي ما كانوش في المستوى البارح، اللي انا براسي صدموني البارح الجزائر. اما دابا كنشوفوا اربعة المدربين افارقه من اصول افريقية خالصة، سبق لهم لعبوا مع المنتخب ديالهم، واليوم مدربين الحمد لله ووصلوا لنصف النهاية. ما كاين لا بيجوكوفيتش لا زليغوفيتش، هما مدربين افارقه اليوم كنشوفوا في النصف النهائي. راه شوف، راه ولد البلاد، راه شوف، راه هو اللي كيهز بك وكيطلعك للقمه وكيبغي، هو اصلا الحب ديال الوطن كيخليه يبغي يوصل لواحد المكان. ما نتسناوش حنا البراني يجي يطلع على النصف النهائي، كاينين ولاد البلاد الحمد لله.